أكثر ما نسمعه من وسائل الإعلام في السنوات الأخيرة عناوين مثل التلوث والاحتباس الحراري وذوبان الجليد وانبعاثات غاز ثاني أكسيد الكربون، والكثير من الاتهامات ضد سوء تصرف الإنسان مع البيئة. ونسمع أيضا مقابل هذا الدعوة إلى ما يسمى بالطاقة الخضراء أو المتجددة، والتي تعتمد على المصادر الطبيعية غير البترول أو الفحم في سبيل السيطرة على التلوث. شخصيا أرى هناك الكثير من المبالغة في الوصف، بحيث أن الكوكب على وشك الانهيار وأن كل شيء سينتهي غدا. لكن لنضع هذا الموضوع جانبا اليوم ولنبحث التطبيق العملي للطاقة المتجددة. هل فعلا تعوض عن البترول والفحم؟ وهل هي آمنة ونظيفة حسب ما يدعي المختصون؟ دائما نسمع أن التلوث هو المسبب للاحتباس الحراري، وأن غاز ثاني أكسيد الكربون هو المصدر الأول، والذي يأتي من حرق كميات هائلة من الفحم والغاز من أجل الحصول على الطاقة الكهربائية، وكذلك الاستخدامات المتعددة في مجال الصناعة. لكن ليس فقط ثاني أكسيد الكربون، بل هناك مواد أخرى في الجو تسبب ذلك، منها الميثان، أكسيد النيتروز، الأوزون، كلورفلور كربون، بخار الماء. لكن كيف تتسبب هذه الغازات بالاحتباس الحراري؟ عندما ترسل الشمس إشعاعاتها المختلفة إلى الأرض، فإن أغلبها يكون ضمن تردد موجي عالي. هذه الحالة لا تؤثر كثيرا على الجو في الأرض، لكن عندما تنعكس هذه الإشعاعات من الأرض لتعود إلى الجو، فإن التردد يكون أقل. في هذه الحالة الموجات تحفز هذه المركبات لتقوم بامتصاصها، ومن ثم إعادة توزيعها إلى عدة اتجاهات. لذلك بدل أن تهرب هذه الإشعاعات إلى الفضاء، تبقى كمية منها في جو الأرض. حسب رأي المهتمين بمجال البيئة، كلما زادت هذه الغازات في الجو، كلما كان الاحتباس الحراري أكثر، وبالتالي تأثر الكوكب وعالم الطبيعة بشكل سلبي. أكثر المواد عرضة للانتقاد هو غاز ثاني أكسيد الكربون، بسبب المحروقات والمصانع، والتي تضخ كميات من هذا الغاز إلى الجو، وبمعدل 35 مليار طن سنويا. ومنذ أيام الثورة الصناعية ولحد اليوم، تركيز غاز ثاني أكسيد الكربون في ازدياد. الفحم الأحفوري هو الأسوأ من ناحية انبعاثات غاز ثاني أكسيد الكربون، وأكثر دولة تعتمد عليه هي الصين، ويلي ذلك الغاز الطبيعي ومشتقات البترول. لكن مع ذلك فإن هذه هي مصادر الطاقة الأكثر كفاءة لحد اليوم. لم تصل التكنولوجيا إلى التمكن من استغلال مصادر الطاقة البديلة بنفس الكفاءة، ولهذا السبب الصراع العالمي الحالي هو حول سبل تأمين هذه المصادر. ولو كانت الطاقة الشمسية مثلا أفضل من ناحية الكفاءة، لكان تركيز القوى العظمى كلهم في وسط أفريقيا والصحراء الكبرى. التركيز الإعلامي والسياسي كله اليوم منصب في ضرورة تقليل انبعاثات غاز ثاني أكسيد الكربون، لأنها ستتسبب حسب زعم البعض في مقتل 150 مليون شخص مع نهاية هذا القرن. ومتى ما نجحنا في السيطرة على الانبعاثات وتمكنا من خفض حرارة الكوكب 1.5 درجة سيليزية، فإن مشاكل الكون كلها ستختفي. هذا ما يزعم أنصار البيئة، وما يريدون أن يقنعوا به العالم. الرأي العام أثر على عمل السياسيين في العديد من البلدان، حيث وضعت بعض الدول المتقدمة أجندتها للاعتماد أكثر وأكثر على الطاقة البديلة. ألمانيا هي الرائدة في هذا المجال، حيث أنها اليوم تحصل على 50% من طاقتها من المصادر المتجددة كالريح بالدرجة الأساس، ثم تليها الشمس والهيدرو. قناعتي الشخصية هي أن ألمانيا تحاول أن تصل إلى الاستقلالية بشتى الطرق، فيوم لم تنجح ببسط قوتها خلال صراعات القرن الماضي، كان توجهها إلى الطاقة البديلة. أهم استثماراتها اليوم هو في عنفات الرياح، والتي تولد الطاقة الكهربائية عن طريق تحويل طاقة الرياح إلى كهرباء. صحيح أن انبعاث غاز ثاني أكسيد الكربون هو صفر، إلا أنها الفائدة الوحيدة هنا، حيث أن هذه المراوح هي خطر حقيقي على الحياة البرية، إذ تموت آلاف الطيور كل سنة بسببها، وبعض منها أنواع مهددة بالانقراض. أما بالنسبة لألواح الطاقة الشمسية، والتي هي من أكثر المصادر البديلة شعبية، هي الأخرى تسبب كوارث بيئية. فهذه الألواح تحتوي على مواد مسرطنة مثل الكادميوم والرصاص والكروميوم. كل هذه العناصر قد تتسرب إلى التربة وتتراكم. هذه المواد لا تتحلل، والخطر يأتي من ترسبها في المياه التي نشربها. الألواح ذات النوعية الجيدة عمرها يصل إلى 25 سنة، لكن ليست جميع الألواح المتوفرة جيدة، فدائما هناك غش، ودائما نجد النوعيات الرخيصة، بعض منها لا يتجاوز عمرها 5 سنوات. وسواء كانت هذه الألواح جيدة أم لا، فإن تسرب هذه المعادن إلى التربة أمر حتمي.
لكن مهما كانت الجودة والنوعية لهذه الأجهزة، فإن الحقيقة المرة التي يجب أن نفهمها هي أن هذه المصادر لا تنتج الطاقة إذا لم تكن هناك رياح أو شمس. والشيء الوحيد الذي يجب أن ندركه هو أننا لا نستطيع التنبؤ بالطقس، فمن النادر جدا أن تعمل جميع الأجهزة بكامل كفاءتها. غالبا ما تعمل الألواح أو المراوح بسعة أقل من 30%. لذلك الاعتماد الكلي على مصادر الطاقة المتجددة أمر ليس ممكنا أبدا، ليس الآن ولا في المستقبل المنظور. لذلك هناك ضرورة لوجود المصدر الثابت والمستقر، الفحم والغاز. أهم مشكلة تؤرق العلماء هو أننا لم نصل إلى المرحلة المتقدمة في صناعة البطاريات التي تستطيع أن تخزن الطاقة المنتجة بكفاءة لكي تعوض إذا غربت الشمس أو توقفت الرياح. المشكلة الكبيرة الأخرى التي تحصل مع الاستثمار المفرط في وسائل الطاقة البديلة هي الهدر الذي يحصل مع المساحات الشاسعة من الأرض التي يجب أن تخصص، والتي لا تقل عن 5000 متر مربع لإنتاج طاقة كهربائية كافية لتغذية قرية صغيرة. وهذا ما يسبب الضرر للبيئة من ناحية أخرى، فيجب قطع الأشجار التي تساعد على تنظيف الهواء، ويؤثر هذا سلبا على الحياة البرية أو مساحات شاسعة من الأرض صالحة للزراعة التي توفر الغذاء للبشر. أي دولة إذا أرادت أن تعتمد كليا على الطاقة المتجددة فعليها أن تخصص 25% من مساحة أراضيها لهذه المشاريع. تخيل مقدار الضرر البيئي والاقتصادي والاجتماعي الذي سيحصل. وفيما يخص الكفاءة، فإن الطاقة الشمسية في أحسن أحوالها تنتج 200 واط لكل متر مربع، أما طاقة الريح فإنها تنتج 250 واط لكل متر مربع، هذا إذا كانت الشمس ساطعة والرياح قوية. قارن هذا مع المفاعلات النووية والتي تنتج 1000 واط لكل متر مربع، تعطيه 24 ساعة دون توقف. تخيل مقدار الهدر في الأرض المسخرة لهذا الغرض. حتى أن الطاقة الكهرومائية فإن فيها مشاكل، منها أن كثرة بناء السدود سيؤثر سلبا على الأسماك والكائنات التي تعيش في الماء بسبب اختلال التيارات المائية والأنهار. باختصار، لا يوجد شيء آمن 100%. يجب أن نطرح سؤالا جادا هنا: باستخدام وسائل الطاقة المتجددة ألسنا ندمر البيئة التي نحافظ عليها؟ يتعرض المجال النووي إلى الكثير من الانتقاد، وهو الأسوأ في نظر الرأي العام، من هيروشيما إلى كارثة تشيرنوبل وفوكوشيما. لكن الإحصائيات لا تعترف بالآراء، والإحصائيات تؤكد على أن الطاقة النووية اليوم هي الأنظف والأكثر سلامة على البيئة. فرنسا اليوم تمتلك 58 مفاعلا نوويا يغطي 80% من احتياجاتها من الطاقة. بالأحرى فرنسا هي الأكثر اعتمادا على الطاقة النووية في العالم، وما يعكس هذا على أرض الواقع هو أن انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في فرنسا هو أقل من النصف مقارنة بألمانيا. وكذلك تكلفة فاتورة الكهرباء، حيث أنها لا تتجاوز 17 سنتا لكل كيلووات ساعة مقارنة ب30 سنتا في ألمانيا. ليس فقط جوهم أنظف، بل طاقتهم أرخص كذلك. لكن قد تسأل: ماذا عن النفايات النووية الضارة؟ ألا تبقى هذه النفايات المشعة لآلاف السنين؟ صدق أو لا تصدق، كمية هذه النفايات مقارنة بالطاقة التي تنتجها أقل بكثير. وكذلك فإن الطرق المعتمدة حاليا في تخزينها ومنع تسربها إلى البيئة المحيطة هي ذات درجة عالية من التجديد، بحيث لم تحصل أي تسربات في أي دولة. نقطة ضعف الطاقة النووية هي في الإعلام، ومفاعلي تشيرنوبل وفوكوشيما هي دائما ذريعة المعارضين. أعتقد أنها حالات خاصة، والفوائد التي تأتي من الطاقة النووية هي أكثر بكثير من مضارها. لكن بالطبع الأوضاع السياسية تحرم العديد من الدول الضعيفة من الحصول على اليورانيوم 235 للاستعمالات السلمية، وهذا ليس مدار بحثنا اليوم. لكن هناك أيضا أبحاث مستمرة في سبيل التمكن من استغلال طاقة الاندماج النووي. فلو نجحت هذه الأبحاث فإن الاندماج ليس فقط يعطي طاقة أكبر بأضعاف مضاعفة مقارنة بالانشطار، فهو كذلك أنظف ولا يخلف أي نفايات نووية. اليوم الصين هي أكبر دولة مصنعة للبضائع والتي نجدها في كل مكان، ومع الصناعة يأتي التلوث، حيث أن الصين هي إحدى أكبر الدول تلويثا للبيئة. أكثر من 30% من غاز ثاني أكسيد الكربون ينبعث من الصين.
لأنها تعتمد بشكل أساسي على الفحم في إنتاج الطاقة. تقريبا 60% من معاملها ما زالت تعتمد على الفحم. مع كل هذه الكوارث التي تسببها الصين، فإن الحكومة ليست على استعداد لتغيير استراتيجياتها في المستقبل القريب، لأن التغيير عملية مكلفة